يا علي. بتشبه أنجلينا جولي. اصحاب ورق. الطيبة مين؟ بابا شو بك؟ بتنساني الي كمان؟ توترت، ما شو بتعمل لي؟ كلمة صوتك هيك ولا بتعمليه اصلا؟ استغفر الله. تعا قلة بيزعل، الليلة 9 المساء على LBCI.